السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال الكونطابيليتي جينيرال دو سيمستر 2 اللي غنبريزونتي فيه إن شاء الله كوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيسيون نورمال ديال السنة الماضية 2020 ديال الأستاذين لي بروف بجوج دارو نفس ليكزامان اللي هما محمد العبوبي وإبراهيم العبوبي الخاص بكلية الاقتصاد ابن زور في مدينة أكادير. دونك هاد ليكزامان كو سي ام اللي فيه 14 كيستيون هادشي اللي فيه. دونك كاين اكزرسيس ديال لي زيفي دو كوميرس و اكزرسيس ديال لي زامورتيسمون، هادشي اللي كاين في ليكزامان. دونك نبداو بالاكزرسيس رقم واحد. دونك نبداو بالاكزرسيس رقم واحد. ديزولي على الفوط ما بيناش هكاك صيفطوها ليا. دونك au 1er juin 2020 l'entreprise Electrosud possède en portefeuille les effets suivants. Donc عندنا 3 ديال لي زيفي. دونك عندنا اكزرسيس 1 عندنا effet de commerce رقم واحد، valeur nominale 2550 درهم، échéant 20/6/2020. عندنا effet رقم جوج 1900 درهم، échéant le 17/2020. عندنا effet 3. المهم هذا effet 3. المهم كل واحد الرقم ديالو، هذا 120، هذا 138، هذا 150. دونك الفالور نومينال 3200 درهم، échéant 25/7/2020. Donc, au cours du mois juin, l'entreprise a des opérations. Première opération, vente de marchandises au client Ramsey, montant brut 4980 dirhams, TVA 20%, règlement à crédit. De l'opération الأولى. L'opération suivante. Donc, on dirait les écritures comptables de chaque opération. Donc, on va l'opération رقم واحد. L'opération ديال le 3/7/2020. نديرو هنا الكونت ديال قال لك ريغلومون اكريدي، يعني نديرو كليون. عندنا فونت دو مارشانديز، ما عندناش بلا ما ندير الفاكتور، ايطا تيفيا فاكتوري. دونك بالنسبة دونك 34/21 11 اي ايطا تيفيا 44/55. دونك بالنسبة للمونطون قال لك المونطون ديال 49000 درهم بغيت، مونطون مارشانديز غيدخل ب 4900. هنايا التيفيا ناخدو 4900 غتعطينا 980 درهم، 5880 5880. دونك هادي هي، دونك هنا هادي هي لوبيراسيون. Donc l'opération suivante, il terre la lettre de change numéro 180 sur Ramsey en règlement la facture numéro 75. يعني هاد الفاكتور الاولى الخلاص ديالها كان باغ ان effet de commerce. دونك 10/6/2020 يعني règlement باغ، يعني نديرو client effet à recevoir وفي الكريدي نديرو كليون. دونك غندخلو لا فالور نومينال هي 5880. دونك نكملو لي زوبيراسيون. دابا درنا لوبيراسيون الاولى. لوبيراسيون الثانيه، لوبيراسيون 12 ديال 6 paiement en espèces les faits numéro B13 5000 درهم. دونك لونتربريز خلصات ان ايفي، يعني خلصاتو باغ اون اسبيس. لونتربريز خلصات ايفي، يعني لونتربريز راهي كتلعب الدور ديال الكليون. دونك لوبيراسيون ديال لو 12/6 غنديرو هنايا لو كونت ديال فورنيسور ايفي ا بيي، حيت قال لك لو بايمون اون اسبيس دو ليفي، يعني لونتربريز هي اللي خلصات هذاك ليفي.
à payer. Donc fournisseur à payer. في الكريدي نديرو لا كيس. دونك المونطون هو 5000 درهم. 5000 درهم في التي بي و 5000 درهم في الكريدي. L'opération suivante ديال لو 15/6 endossement de la traite numéro 138. هذه لا traite هذه 138 اللي عندها 1900 درهم. endossement endossat. Donc endossat. Donc l'opération ديال لو 15/6 l'endossement كنديرو fournisseur وكنديرو client effet à recevoir. شحال الفالور نومينال ديالها 1900 درهم. دونك هاد لوبيراسيون درناها. نمشيو لوبيراسيون سويفونت remise à l'encaissement traite numéro 120 هادي 1550 remise à l'encaissement. donc remise à l'encaissement donc la date هو le 16/6. donc le 16/6 في الغوميز à l'encaissement كنديرو لو كون ديال effet à encaisser ولا effet à l'encaissement بحال à l'encaissement. وفي الكريدي كنديرو client effet à recevoir. الفالور نومينال ديال داك لي في قالك الاول 1000 هذا 120 2550 2550. شوفوا l'opération suivante. Le 18/6 reçu de la banque l'avis de crédit numéro X sont relatives à l'escompte de la traite 150 escompte 60 dirhams commission ديال 10 dirhams TVA 10 TVA sur اجيو 10%. هنا الريسبسيون ديال بوردير ديسكونت يعني ليسكونت اصلا هنا ما عندنا ما نديرو بالنومبر دو حيت اصلا ليسكونت راه حاسبو عطيه لكم ها هو 60 درهم محسوب ديريكتومون ليسكونت محسوب. شنو كنديرو لا دات لوبيراسيون ديال لو 18/6 نديرو لا بنك اوبيراسيون بانكير donc intérêt bancaire sur opération de financement. donc le compte ديال intérêt bancaire sur opération de financement service bancaire état TVA récupérable sur charge. وفي الكريدي كنديرو لو كون ديال كريدي ديسكونت. هادو هما لي كونت. دونك الكريدي ديسكونت يدخل بفالور نومينال ديال ان لتر دو شونج نيميرو 150 اللي عند 3200. دونك عندي هذا يدخل 3200. الاسكونت عطاه ليا لان الاسكونت محسوب 60 درهم. سيرفيس بانكير سيرفيس بانكير هو 10 دراهم اور تاكس. دونك تيفيا راه كتكون سيغ اجيو. اجيو هو الانتيغي زائده يعني 60 زائد 10. دونك اجيو اور تاكس راه كيساوي 70 60 زائد. دونك تيفيا سيغ اجيو هي 7 حيت نضربو في 10 7. دونك شحال المونطون اللي كيدوز لا بنك هو الفرق. دونك 3200 ناقص 77 عطاتينا 3123. نشوفوا l'opération suivante. هذه دوزناها. avis de crédit relatif à l'encaissement de la traite numéro 20. هاد l'encaissement ديال 16 de la commission 12% درهم TVA 10. هاد التريت هادي اللي درنا هنا l'encaissement ديالها هادي le 24/6 l'encaissement ديال هادي. دونك كنديرو لا بنك سيرفيس بانكير دونك état TVA récupérable sur charge. وفي الكريدي كنديرو لو كونت ديال effet à l'encaissement ولا à encaisser à l'encaissement effet à l'encaissement. donc effet à l'encaissement كيدخل بالفالور نومينال ديال ليفي اللي درناه لوميز à l'encaissement 2550. سيرفيس بانكير هما الكوميسيون تي في 10% هما كوميسيون قال لينا 12 درهم. دونك 12 درهم. تي في راه 12 كنضربها في 10 يعني 1.2.
دونك لا بونك غنشدو 2550 ناقص 12 درهم ناقص 1.2 درهم تعطينا 25,000 و لا 2536 2536.8. شوفوا آخر أوبيراسيون هي هادي دوزناها. آخر أوبيراسيون reçu de la banque l'avis du débit relatif de paiement de la traite هادي avis 5 donc l'entreprise avis du débit يعني l'entreprise هي خلصت donc la banque يعني غنديرو هنايا الكونت ديال fournisseur effet à payer حيت l'entreprise هي اللي خلصت التريت هنا بنك 7000 درهم 7000 درهم. دونك اخر اوبيراسيون هي هادي لا دات ديالها هو لو 29/6. دونك راه جاوبنا على كلشي. دابا نشوفو اوبيراسيون با اوبيراسيون. نبداو بالاوبيراسيون ديال 10 في شهر 6. 10 في شهر 6 هاد 3 في شهر 6 ما دارهاش. 10 في شهر 6 دونك 10 في 6 كنديبيتيو الكونت ديال كليون ايفي غوسوفوار ب 5880. دونك كنديبيتي لو كونت كليون ايفي غوسوفوار ها هو 5880. كنكريديتي الكونت ديال الكليون بنفس الثمن كليون كريديتي ها هو. دونك بي و سي هما الصحاح. لوبيراسيون ديال لو 2/6 تنديبيتيو الكونت ديال فورنيسور ايفي ا بيي ديبيتي لو كونت فورنيسور ايفي ا بيي ب 5000 ها هو هي ديبيتي لو كونت فورنيسور ا بيي ب 5000 وكنكريديتيو الكونت ديال لاكيس ب 5000 كونت ديال لاكيس ها هو كريديتي 5000 دونك سي و دي. لوبيراسيون ديال لو 15/6 هادي دونك كنديبيتيو الكونت ديال فورنيسور ب 1900 ديبيتي فورنيسور ب 1900 هي وكريديتي كليون ايفي غوسوبور بنفس الثمن كريديتي كليون ايفي غوسوبور 1900 بي و سي. لوبيراسيون كيسيون 4 لوبيراسيون ديال لو سي 6 كنديبيتيو ايفي ا انكيسي او ا لانكيسمون هو ديبيتي لو كونت ايفي ا انكيسي او ا لانكيسمون ب 2550 دونك صحيحه وكنكريديتيو لو كونت ديال كليون ايفي غوسوبور بنفس الثمن وكنكريديتي كونت دو كليون ايفي غوسوبور دونك او بي. لوبيراسيون دي كيسيون 5 18/6 دونك كنديبيتيو لا بنك ب 3123 ها هو بي هو صحيحه بي ريبونس بي هي 3123. ديبيتيو الكونت انتيري بانكير سور اوبيراسيون دو فينانسمون ب 60 ها هو صحيحه. ديبيتي لو كونت 61/47 سيرفيس بانكير ب 10 دراهم وهي صحيحه. ديبيتي لو كونت ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج ب 7 دراهم ها هي درناها. كريديتي لو كونت كريدي ديسكونت ب 3200 ها هو كريديتي هو 3200 كريدي ديسكونت صحيحه. كيسيون اوبيراسيون 24/6 ديبيتي لو كونت دو لا بنك ب 2536.8 ها هي وسيرفيس بانكير ب 12 درهم صحيحه. ديبيتي لو كونت ديال ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج ب 1.2 درهم هذا انتيري بانكير ما كاينش هي 1.2 درهم اي وإيفي ا انكيسي ولا انكيسمون كيتكريديتا ب 2550 ها هي. اخر اوبيراسيون قلنا فورنيسور ايفي ا بي في الديبي ب 7000 ولا بنك 7000 هي فورنيسور ايفي ا بي ب 7000 في الديبي وكيتكريديتا لا بنك ب 7000. دونك هنا جاوبنا على هاد ليكزيرسيس نيميرو 1. نمشيو دابا ليكزيرسيس نيميرو 2 ديال لي زامورتيسمون. دونك exercice juge vous êtes employé à l'entreprise Electrosud et vous avez en votre possession au 31/12/2019 des éléments concernant le matériel de transport. Donc on a 3 camions A ou B ou C. La date d'achat de كل واحد, la valeur d'entrée كل واحد, ولكن هاد C ما عطاوناش la valeur d'entrée ديالو. هنا ici durée d'utilisation, durée de vie, le plan d'amortissement باش خدامين, procédure d'amortissement. هذا B بحدو اللي عنده dégressif. Donc l'annuité d'amortissement de 2017 au camion C 48,000 درهم. Ce camion a été vendu le 31/12/2019 à crédit pour 300 000 dirhams. Donc le taux d'amortissement A هذا لينيير A يعني نشدو 100 مقسوم على 8 بالنسبة ل A. بالنسبة
لوطو لينيير ديال أ يساوي 100 مقسوم على 8 تعطينا 12.5%. ها هو أ 12.5%. بوغ بي هذا ديغريسيف طو ديغريسيف ديال بي غنشدو 100 على 5 في لو كوفيسيون جوج غتعطينا 40%. ها هو بوغ سي طو لينيير ديال سي 100 على 5 على لي ديفيدي فوق 5 تعطينا 20%. ها هي la valeur d'entrée de la camion C est égale. Donc la camion C عطاونا الانويتي ديالو. دونك عطاونا انويتي ديال 2017. دونك عطاونا انويتي ديال 2017 كتساوي 48000. داكوغ الانويتي ديال 2017 سيت ان انويتي اللي غادي تحسب بالغيك ديال بروغاتا طومبوري حيت عندنا الشهورة. حيت هو شحال دوز عندنا في 2017 دوز عندنا 6 موا يعني ان هادي راه كتمثل الانويتي ديال 6 موا. دونك كيفاش تحسب هاد الانويتي؟ نشدو لا فالور دوريجين كنضربو في لوطو اللي هو 20% وكنضربو في 6 على 12. دونك يعني ان 48 غتساوي لا فالور دوريجين اللي كنقلبو عليها هادي نحسبوها 20% يعني 0.2 نضربوها في 6 ونقسموها على 12 غتعطينا 0.1. دونك لا فالور دوريجين غتساوي 48000 نقسمها على 0.1 غتعطينا 480000 درهم. هذه لا فالور دونطري ولا فالور دوريجين ديال كاميون سي هي 480000 درهم. نحسبو الدوطاسيون دانويتي ديال 2019. المهم هنا قالك 2019 بالنسبة لو كاميون أ 2017 لو كاميون أ في 2017 لانويتي ديالو هي انويتي ديال شحال من شهر ديال دونك ديال 8 شهور يعني غناخدو دونك نحسبو لي زانويتي. المهم نبداو كاميون أ هذا لينيير يعني انويتي ديال 2017 هي لا فالور دونطري ديالو اللي هي 240000 درهم غنضربوها في 12.5% لوطو وغنضربوها في 8 على 12 يدوز عندنا غير 8 شهور. غتعطينا 20000 درهم. انويتي ديال عام كامل يعني السنوات الاخرين اللي بقاو انويتي ديال عام كامل هي 240000 درهم غنضربوها في 12.5%. غتعطينا 30000. هادي راه انويتي ديال 2018 و19 وكلشي يعني عام كامل. دونك هيا لانويتي دامورتيسمون دو كاميون ان 2017 20000 درهم. لانويتي ديال 2019 30000 درهم حيت عام كامل. نمشيو دابا لبي المهم بي نحسبو غير 2019 حيت مطلوب لنا غير 2019 بالنسبه لبي. ولكن بي باش نحسب ديال 2019 راه ضروري خصني ندير ليه طابلو حيت هو ديغريسيف. داكوغ خصنا ضروري دونك كاميون بي حيت هو ديغريسيف خصنا ضروري يعني الانويتي ديال 2017 شنو كتساوي حيت هو تشرى في 2018 ماشي 2018 يعني الفالور دونطري ديالو اللي هي 300000 هو تشرى في شهر واحد. دونك عام كامل 300000 غديروا لو بلون غضربوها في لوطو ديالو 40% ديريكتومون 300000 غتعطينا 120000 درهم. لو كوميل ديال 2018 بالنسبه ليه هو 120000 درهم ونفسه هكا يعني لا في ان ا ديال 2018 هي 300000 ناقص 120000 يعني 180000. دونك باش نحسبوا لانويتي ديال 2019 راه ضروري خصنا ناخدو لا في ان ديال 2018 حيت ديغريسيف يعني 180000 درهم نضربوها في 40% تعطينا 72000 درهم. دونك لو كوميل امورتيسمون ديال 2019 هو 120 زائد 72 يعني 192000 درهم. دونك هذا بوغ سميتو نجاوب على الكيستيون. ها هو
لانويتي دو لامورتيسمون 2019 هي لقينا فيها سميتو. نمشيو دابا لبي. بي نحسبو ليه لانويتي ديال 2019. 19 عام كله، دونك 2019 عام كله كاميون بي. ولكن ردوا البال، ياك ما تباع هو في 2019 غتباع في شهر 12، يعني في 2019 غنحسبوا ليه لانويتي ديال العام كله، ديال العام كامل. دونك نحسبوا لانويتي ديال العام كامل، يعني غناخدو انويتي 2019 هي دوتاسيون كومبليمونتير 2019، غنشدو 480 ألف درهم غنضربوها ب 20%، غتعطينا 96 ألف درهم. دونك يعني هادي خطأ صحيحة 96 ألف درهم. دونك لا فالور نيت امورتيسمون لا في ان ا الكاميون واحد، لو كاميون ان لا في ان ا ديال المهم الكاميون ا لا في ان ا ديال 2019. دونك هو لا في ان ا ديال 2019 المهم نديرو غير الحساب، هي لو كوميل امورتيسمون ديال 2019 عفوا الفالور دوريجين، هي لا فالور دوريجين ناقص لو كوميل امورتيسمون 2019. داكوغ. هاد لو كوميل دامورتيسمون كيفاش نحسبوه؟ ديال 2019 هو لا فالور دوريجين اللي هو 240 ألف درهم، نضربو في لوطو 12.5% ونضربو في عدد الشهور اللي دوز ونقسم على 12. عدد الشهور راه من النهار اللي تشرى حتى لو 31 2019، يعني دوز في 2017 8 شهور، ها هو 8 شهور زائد 2018 كلها زائد 2019 كلها، يعني 32 شهر. 32 شهر ممكن راه ممكن ديروا الطابلو، غير الطابلو يضيع لكم الوقت. 30 شهر نحسبوها، عطاتينا 80 ألف درهم، يعني لا في ان ا ديال 2019 هي 240 ألف درهم ناقص 80 ألف درهم، يعني 180 ألف درهم، هي 160 ألف درهم عفوا، هي 160 ألف درهم، 160 ألف درهم. ها هي نيت لا في ان ا ديال الكاميون بي في 2018. ها الكاميون بي في 2018 حسبتها هي 180 ألف درهم، هي صحيحة. ديروا الطابلو باش متلفوش. لا في ان ا دي كاميون بي على فان دو ليكزيرسيس 2019، الفي ان ا ديالو في 2019 كاميون بي، هنا ما حسبتش الفي ان ا. في ان ا هي لا فالور دوريجين 300 ألف ناقص لو كوميل 192 ألف، يعني 108 ألف، هي 108 ألف. لا في ان ا دو كاميون سي على فان ديكزيرسيس 2019 اي شحال كتساوي لا في ان ا في لا فان ديكزيرسيس 2019. دونك هو لا في ان ا هي اش الفالور دونطري ديالو 480 ألف درهم ناقص لو كوميل امورتيسمون ديال 2019. هذا هو اش هو الثمن باش تشرى 480 ألف درهم، نضرب في لوطو 20% وندوز شحال دوز مقسوم على 12، يعني من نهار اللي تشرى حتى نهار اللي تباع. هو تشرى في شهر 7 2017، يعني دوز عندي 6 موا في 2017 زائد 12 شهور ديال 2018 زائد 12 شهر ديال 2019، يعني دوز عندنا 30 شهر، دونك 30 موا 30. نحسبوها شحال كتساوي هاد الكومي. ميتين وربعين ألف درهم، يعني الفي ان ا ديالو في 2019 راه هي دار في لا سيسيون 480 ناقص 240 ألف، يعني 240 ألف. ها هي دونك صحيحة. لو كوميل دامورتيسمون، لو كوميل دامورتيسمون ديال الكاميو سي على فان ديكزيرسيس 2019 لقينا فيها 240 ألف درهم، يعني هذه خطأ. لو كوميل دامورتيسمون على فان دو ليكزيرسيس 2019 ديال لو كاميون بي، ها هو الكاميون بي لو كوميل دامورتيسمون ديالو 192 ألف درهم في لا فان ديال 2019، هي صحيحة. لو كوميل دامورتيسمون دو كاميون ا على فان دو ليكزيرسيس 2018، لا فان ديال ليكزيرسيس 2018 2018 لو كاميون ا في 2018 هي اش
هي لانويتي ديال 2017 20,000 درهم زائد الانويتي ديال 2018 30,000 درهم غتعطينا 50,000 درهم في 2018. لو كيميل دامورتيسمون ديالو 50,000 درهم 2018 دونك هادي خطأ. لو كيميل دامورتيسمون دو كاميون على لا فان دو ليكزيرسيس 2019 هاهي لقينا فيها 80,000 درهم صحيحة. دونك اللي صحيح هو بي و دي. شوفوا هنا بوغ لو كاميون سي او 31/12 شنو غدير لي؟ غديرو الدوطاسيون كومبليمونتير ديال الانويتي كومبليمونتير راه حسبناها. انويتي كومبليمونتير ديال 2019 خاصنا 96,000 درهم. دونك غادي يبيتيو الكونت ديال دي او ا دو ماتيريال دو ترونسبور 96,000 درهم وغادي كريديتو امورتيسمون ماتيريال دو ترونسبور 96,000 درهم. لو ريزلتا دو سيسيون، الريزلتا دو سيسيون هو البري دو سيسيون اللي هو 300,000 درهم ها هو ناقص لا في ان ا. لا في ان ا في لا دات سيسيون لقينا فيها 240,000 درهم 240,000 درهم يعني غتعطينا زائد 60,000 درهم يعني بلو فالي اون بلو فالي دو 60,000 درهم ها هو. دونك جيسبر انكم استفدتم من هاد الكوريكسيون. او ريفوار حتى الكوريكسيون اخر ان شاء الله. بسلام عليكم.